سويته نفس الشيء والله. دي يلا تعال تعال يا معود، انتظرك. استعجل لي فدوى لقلبك، استعجل لي، صرت مضحكة للناس. يلا يلا. اوه هذا سيارته عطلانه، خله اساعده. ها حبيبي، هاي شبيها سيارتك؟ ها حبيبي؟ سيارتك شبيها؟ منو انت؟ انا فاعل خير جاي اساعدك. لا حبيبي، هسه راح يجي البيتر يصلح لي الله. لك اصلا يصلح المدير بالمنطقة، كل شيء اعرف اسوي، شو تريد؟ لا تشوف عباك دراجة، سيارات كل شيء اعرف اسوي. ايش بيها؟ ابغى اوقف يمك غير اصلحها واروح. هم صحيح. مشكور حبيبي، مشكور. خذ راسك وروح. لا لا صديق، خليني اساعدك. ما لا لا والله عادي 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 والله. شنو القضية؟ يعني شو يسوي؟ ماكو حل حبيبي، ما موجودين. لا حبيبي، بنزين ما بيها. يعني غير هسه فولتها. دبي المحرك حل مروحة رايحة، وين اكو محرك بيها؟ حبيبي انا طالع بكشخه، شنو style هو؟ هي سايبه. صار عنده احساس غريب. بيها باتري، عجب ما تشتغل ما ادري. سبحان الله. انا ترى الباتري هذا ما ادري بيغشوني. والله انا ما ادري بيها اكسر بيها باتري؟ لا. شنو هاي صدقتي؟ حبيبي وين بيتكم؟ وين بيتكم؟ با انت ضربت وانا فاعل خير جاي اساعدك. انا اسف، يلا هاي بوسه. حبيبي ما طول ب600 راح اساعدك. بس روح والله. اوقف بس روح. وصلت. شوف شنو؟ والله ما اريد. شوف شنو عرفتها. شنو؟ حبيبي ايش تفتح؟ زراقات ما بيها مي. زراقات تنظف الجامع ايش عليها؟ لا شلون لها دور اساسي. يلا شنو دورها؟ هسه انا اقول لك شنو دورها. من راح تنظف الجامع راح تشوف وما تدعمها. ايه. لا بس هاي معلومة قوية. ايه. حبيبي انا لا داعم احد، ولا سيارة ما بيها بنزين ولا ما بيها دهن. هسه انا راح أعرف. حبيبي حبيبي لك شو خرب عرضه، دهنها اصلا نظيف. لك بس هسه انا بس فهمني. شنو؟ فهمني شو تريد؟ اصلح سيارتك والله فاعل. انا ما اريد، انا بيتر هذا بيتر راح اخابره قدامك. شكو بيا؟ راح اخابره، راح يجيب فيترشي، فيترشي شنو فيتر ويقطع ورقتين، علي ما خاف اسوي لك اياها ببلاش. لا لا حبيبي ما يحتاج ما يحتاج. ما يحتاج والله والله. لا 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 والله انا ارتاحيت لك، لازم اصلح لك. ارتاحيت لك. مال بنيد ما بيها شيء. حبيبي حبيبي شوف انت يمكن ينفس. هم صحيح، هاي معلومة قوية. والله وقف. عرفت بتنفيس القسم مال الولف عطلانه. والله اصلحها؟ لا لا ليش؟ تنفس.